تخيل إن في ألوان ما بتتغيرش مع الزمن. ألوان بتفضل زاهية كأنها لسه معمولة امبارح. صلي على النبي واشترك في القناة ويلا بينا نبدأ. في قلب مصر القديمة كان في كيميائي عبقري اسمه بتاح. بتاح ما كانش مجرد كيميائي، ده كان فنان بيعشق الألوان. كان بيحلم إنه يخلق ألوان تفضل بنفس رونقها للأبد. شاف إن رسومات المعابد العظيمة ألوانها بتبهت مع مرور السنين، وده كان بيحز في نفسه جداً. قرر إنه يكرس حياته عشان يحل اللغز ده. بدأ رحلته في الصحراء والجبال، يجمع أغرب المعادن والنباتات. كان بيخلط النحاس مع الرمل ويسخنهم لدرجة حرارة محدش يتخيلها، وفجأة ظهر قدامه لون أزرق سماوي، لون صافي زي مياه النيل. اللون ده ما كانش مجرد لون، ده كان سر من أسرار الكون. لكن بتاح ما طمعش وقرر يكمل رحلته عشان يلاقي اللون الأحمر. جاب نباتات نادرة من جنوب الوادي وطحنها مع أكاسيد الحديد، وبعد محاولات كتير وصل لدرجة أحمر ناري، لون قوي زي دم الأبطاز. بقى عنده لونين، الأزرق الأبدي والأحمر الخالد. الفنانين في كل مكان سمعوا عن اكتشافه العظيم. بدأوا يستخدموا ألوانه في تزيين جدران المعابد والمقابر. الرسومات اللي رسموها فضلت حية بتحكي قصص أجدادنا. النقش الصغير على جدران المقابر كان مفتاح خلود حضارتهم. تخيل إنك واقف قدام معبد الكرنك وشايف الألوان دي بنفسك. إيه اللي كنت هتحس بيه وقتها؟ بتاح ما كانش يعرف إن سره الصغير ده هيغير شكل الفن للأبد. ما كانش يعرف إن عدوه الحقيقي هو الزمن نفسه، وهو قدر يتغلب عليه. بفضل اكتشافه فضل الفن المصري القديم ينبض بالحياة لآلاف السنين. الألوان دي مش مجرد أصباغ، دي روح حضارة كاملة. حضارة علمت العالم يعني إيه فن ويعني إيه خلود. كل لون على جدار بيحكي حكاية نصر، حب وحياة. وهنا خلصت حكايتنا، هشوفكم تاني إن شاء الله.